شامي، واضح انك كتير قريب من اهلك. شو دور والدتك ووالدك بدعمك ووصولك لهون اليوم؟ ايه صراحة كتير قريب من أهلي، وهن محور حياتي ما بعد الفن. أنا ما عندي علاقات اجتماعية كتير واسعة، محاور حياتي هن العمل والعائلة. أمي الشق العاطفي والمعنوي، بابا اللي بيقويني. بابا يعني هيك رجال صلب جدا، وقواني رباني على الصلابة كل حياتي. وأمي أم عبدو الحنينة، يعني الله يطول بعمرها، اللي بتطبخ لنا أكل طيب وبتدعي لنا، ولما بنتعب بتلحمس على شعراتنا. عملت دور الأم بحياتها معي على أكمل وجه. أمي مثالية، وبابا عطاني كل شي صح بالدنيا، والمش صح بالدنيا شفته صح لأنه من أبو عبدو يعني. فكتر خير الله، هي من أهم النعم يلي بحياتي هن عائلتي. بيقووك بأوقات الضعف وبيحطوك بالمحل يلي أنت مالك بحاجة حدا لأنه عائلتك معك.